أزول نسوف يسون ونسوف يسون غار تدويلتنا تدويلت نون تدويلت إسنين قوران يدوغالن السكيني بس الخميس 24 غشت 2023 أتسنة الساعة سلفر حدا مقران يدوغال غورون لكن الداوي غيوث تحوشت أتسيد وليم ذاكيني دي كابيلي نيوز تلفزيون sur يوتيوب لكن أتسيد وليم ويدي ديك شمن يدنا غدي هنا دي تيك توك خاصي تيك توك وقوانا راه mais ويدك على كل حال كيف كيف. donc ادناوي كرا يسلن بوساكيني لا دغا يعني تربعت المزينين ندى القبائل la JSK ادناوي غاف تيلغوغا ادناوي غاف كرا يسلن سيوسيا لا دغا يعني la culture إدلس اكن تزرم نولف نسوي داكا les activités artistiques. donc ما تبغى ماذا دخيم ميدنا اخلا سلفر حدا مقران راو دناوي اكويت يسلنا كينيا اخلا ني au même temps au même temps اخلا connecté غير la plateforme تيك توك كان تزرم. donc انسيين ادناوي اين نزمر ما نزمر كوبلين هكا les directs كاينين. donc لو اذا ديك شمن ذهنا لو اذا ديك شمن ذاكيني ادناوي l'essentiel داش يفر ادناوي الساكنين ادناوي bien sûr في القديش تربعت المزينين دال القبايل ذي هنا ذي تونس ذي تونس عندها bien sûr تكمل تكمل هكي نص تربعت la JSK دي تباركا دي تموت تونس الريف الطرف الريف الولاية عنابة دغا الولاية الطرف عنابة ذي غني. donc تكمل ازكى غادي يلي le premier test سيون سيو التمليلي تخدم la JSK اكد ديوث تربعت يوم قال la JS العمران غاف أربعة وزقن دا سوين c'est ال premier test دقمي يغالن غالقتيش les entraînements اشحال كيني خدمنا stage تيك جدا ومن بعد ارنا stage ديالنا دي تباركا. donc تورا شحال بوسنة كي 4 ايام كاين غيبضنا هنا. donc ازكا دويس 5 اديفين ما الا كرا ما تبدا la pâte تساليد خطي. donc دغا هذا دناوي كان ذا شو les matchs amicaux ادهكا تربعت la JSK وكي تسوالي ما كذا كيني ذي هنا وثني تسوالينا راه bien sûr لا وذي ديك من ذي هنا يدنا وزمر غير ونثني تسعدي خاص يعني les matchs amicaux هذا اسنسكنا كان كان ببعيد les matchs amicaux دي هنا ستساوي له الناس ستساوي كان كتوارخص غير تيك توك voilà. donc match مزوارو ازكى la JSK contre JS العمران ومن بعد اسن 27 كيني donc الحد هادو راه نديرني يوث تمليليس هكاكين amicale ديما غاف 4 وزكين نوثني اكل l'association sportive سليمان. ومن بعد الساكن تخبر la JSK بلي ادورارن ذي وتمليليت اسم 21 غشت غاف 4 وزكن ديما ذي تبركا نوثني اكو تربعت l'AS اريانا كيسقارن. ومن بعد رزون غير تونس ذي تونس اسن 3 سبتمبر نا 3 سبتمبر دوران غاف 4 وزكن اكو تسربعت ال club بيزارت تونس bien sûr. وكذا يعني اسن 5 سبتمبر ادورارن اكو تسربعت Club Africain يتوسنن bien sûr. donc دويكي les matchs amicaux يدهكا تربعت la JSK يدهكا مضبرون les managers ويدي تسزالنا كويت غاف باش دهكين les matchs amicaux ياكينين بوزيدين يضمع اكثر يضمع اكثر plus de matchs ونزرع بالك هذا ديال un autre match نا خاطي النتيج ينادن يضمع un peu plus de matchs amicaux باش يهكي مليح تربعت يثو يثيلغوغا غير يفدون 15 de 16 سبتمبر، le 15 et le 16 septembre. donc voilà ذا شو اذا مزوارو هذا سيدناوي يثاقرا تزويل تاكيني هذا دناوي غاف أدناوي surtout غاف نكسقارن l'entretien يدي يخدم ال canal du club ماس يوسف بوزيدين يوت la vidéo اسيد نسل دا شو اكويت يدينا globalement غاف غاف la préparation كيني تيكجدا غير تباركا كمل ذا ساون voilà غادي يكمل دي تونس. donc اثيد نساعد من بعد ثقرا ثقرا التزويل تاكيني اتنجي خطر غف توزين 15 دقائق يدي يهضر يبي دوال طاس الحوايج دينا. c'est un peu parfois c'est confus شويه، صعب تفهم نتصور وزننت mais كوني c'est difficile à comprendre، لان des allusions لان هكا الهضره، donc des messages codés يعني en quelque sorte. يهضر قريب 16 دقائق يدي ماس بوزيدين دي ال canal du club دي la chaîne YouTube la JSK. donc ثقرا اتيدناوي mais pour le moment هذا دناوي غاف ال calendrier السكيني يضرب ال tirage au sort les rencontres تيمليليين تيرغوغان وزكوا ساكينين يفرض اكا يتسواليم حتى ال calendrier ام كي ديفا la JSK تيمليليتين ستمزواروث هذا السورار نتساث اكد ماغرا ومن بعد سين غاس يرنو تسورار ذك ماغرا راه تورار ترزو la JSK ماغرا تسورار دينا تيمليليت تمزواروث سين غارس ادرزو بارادو غير ذاك تيزوزو سين غارس اترزو la JSK الخنشلة ومن بعد درزو غير ذاكيني l'USMA ومن بعد ترزو la JSK غير سطيف ومن بعد اترنو اترزو إثيكت النظام غير CRB ومن بعد ادرزو بسكرا غير ذاك تيزوزو ومن بعد اترزو la JSK المولودية وهران وهران سين غارس ادرزو l'Espérance sportive بن عكنون ادرزو غير ذاك تيزوزو سين غارس la JSK ترزو CCR قسمطينة ومن بعد درزو البيض ارداكيني غير تيزي وزو la JSK ترزو من بعد la deuxième journée غير المولودية الجزائر سين غارس ادرزو l'ASO شلف غير داكيني غير تيزي وزو اس ويس 14 تيلغوغان اترزو la JSK غير بشار la JS الصورة ومن بعد سين غارس ادرزو donc تربعث نلواد donc ادرزو ارذاكيني غار تيزوزو l'USS voilà. donc voilà دا شو رد إذا ال calendrier يديفون السكيني donc le championnat تمورث الجزائر كتسواليم la JSK. donc الى الى كان ستروح استروح كان ستروح يسكوسني عدان la phase aller مرافدون تسكالي وتسورا مليح ومن بعد دينا يستيتا ارتقالت الغوغ من بعد خاص تورا مليح خاص تربح خاص تقوم معنا الساعة الساعة retard دي la phase aller. donc est-ce que ساكينين espérons que la phase aller وتغلط راه الى هذا داف ايمانيس اكني وثا ادنوال ادنوين اول غاف le mercato le mercato le mercato وين بوض دي la JSK ولاش داش défense مود منصيب غاف ميورا نزمر داوين يفض ووال غاف يون وميورار قالنا سيمون ميسوفا الساكنين غميس compétition يوكدد باللي يرزاد ذاك تيزي وزون تسال ال manager ينس باش هذه يستنيين دي la JSK على حساب compétition هذه يتسدو هذه يستنيين الزال نسيني سواسن ذاك دي la JSK سيمون ميسوفا ياكيني مازال rien d'officiel ودنا la JSK ماذا تونجاجينا خاطر الساعة 29 سواسن ديال عمريس un avant-centre دا شو ويسعى تربعت il est sans club إلا يتسورار أسواسا كي عدان أمي جوية كيني يتسورار تربعت القادسية القادسية l'Arabie Saoudite donc libre depuis juillet كيني 2023 يورار اسواس كان دي القادسية وقبل يورار عامين ديال الوداد كازابلانكا 2020 من 2022 voilà. Il a une taille moyenne 1,75 قارن بلي c'est un très bon buteur espérons-le voilà. دواكي كان يديفون ولكن ما هاتي زمل الحال غا هذا تيداوي la JSK خاطر y a une insistance باش اما هذا تيداوي ثالوفت سماجلاجيك مازالو ديفانا كرا هذا جديد donc c'est le silence plat pour le moment. دا شو كان هذه لي la JSK تخدم un dossier باش تدافع في الحقيس en attendant voilà هضر ندير تلا ديوت الهضرة غاف يون ميورار ما تهضر داك نيد كني سيد حكان دي les réseaux باللي la JSK اما كني تخلص sa voyage يروح دمي داكيني امي دي بدار داكيني يروح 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 يتنيغوسي تربو يعني نظن ساكينة ما بغا يخدم ساكين العجايب دي ضارون دي الميركاتو voilà. دي هنا دي le تيك توك الا يون واقيلا دي لا نزول في اللون ال principal رزوت امكس قارن رزوت غير كابيلي نيوز تلفزيون دي يوتيوب ما تبغى هاد الزرم القديشه كي نخدم دي يوتيوب donc هاد الدرغاس نردي هنا surtout ديا donc voilà هذا شو ردنيني قيمة ديالنا غادي نساعدين بوزيدين هذا شو يد هذا شو يدينا surtout من بعد من بعد اكاكين من بعد le stage كاينين يبدا دي هنا دي طبركان وقبل هذا دوغالن غير ذاكيني قيمة ديالنا. هذا نسلسيه يوسف بوزيدي ذا شو يدينا دي l'entretien كي يخدم دي la chaîne YouTube la JSK اسيد نسل ما إلا وتيطف مرانا عند النظام زمرم هذا سيد سلم غير ذاكيني غورنا غادا نسل كان الصوت اكو الصورة ينس رد وليم ذاكيني يوسف بوزيدي اثن غورون. ديال الصوت ديال الصوت. سولفتي كان دقيقة voilà ترى ديالي الصوت. bon انا نقول بلي بعد ما لمينا اللاعبين ودرنا يعني 4 ايام هذوك في تيزي وزو، كنا بدينا نتقلب، نقول بلي بدينا في العمل، ولكن كنا نحضروا في يعني les dossiers les passeports en même temps باش نكونوا محضرين ال déplacement تاعنا خاصة تاع تونس. وفي الجانب التقني باش نبداو يعني التربص تاع تيكجدا، نقول باللي درنا les tests اللي يلزم، خصوصا staff médical اللي هو مشكور اللي دار كاع les tests وعطانا يعني كل كبيرة وصغيره فيما يخص الجانب الطبي الاداري كذلك. وبدينا في العالم العمل في الجانب خاصة البدني، كل واحد راه يؤدي في الدور تاعو. رحنا لتيكجدا درنا التربص الأول، نقول باللي كان فيه عمل كبير من طرف الطاقم بصفة عامة والمحاضر بصفة خاصة والطاقم الطبي، parce que ما يخالفش باللي في les débuts راهم اللاعبين يشكيو، كل يلزم يعني دور كبير عند الطاقم ثاني الطبي اللي ما نتجاهلوش. والحمد لله كملنا تربص، كنا حابين نديرو مسألة un match، ولكن حنا ما نديروش باش نديرو، لعبنا ما بيناتنا، كانت عندنا نظرة على اللاعبين والمستوى تاعهم يعني وين راه لاحق، و عطينا لهم هذوك اليومين اللي يستاهلوهم. وكاين بعد اليومين هذوك الحمد لله جينا vers ما نقولش vers l'inconnu، ولكن اول مرة نجو انا شخصيا الاغلبية تاع اللاعبين اول مرة نحطوا في طبرقه، ناس موالفين نديروا تربصات في العاصمة في عين دراهم او في سوس. bon نقول اليوم الجناسي الحمد لله كثر خير ربي وكثر خير المسؤولين على راسهم الرئيس اللي شلوا اللي دار هاد المبادرة والامكانيات، قال لك ما فيه مشكل اللي لا وين يكونوا لاعبين حنا رانا واجدين. عفوا نقول باللي ثاني اللي نشكروه بزاف c'est يعني président directeur général تاع موبيليس، وين الشركة هذه ثاني وفرت لنا وسمحت لنا باش نجو في فندق كيما هذا وين نعملوا. الناس كاع فرحانة لماذا؟ لان واش يتمناه اللاعب واش يتمناه المدرب يلقاه في اي جانب، واش تحوس تلقى. يبقى الحاجة اللي يستناها الجمهور c'est les matchs. les matchs اليوم دخلنا البارح العنابه درنا حصة الصباح، العشية درنا حصة في تونس، يعني زوج حصص في l'Algérie وحده في تونس، وين باش نقول للجمهور باللي جينا باش نخدموا ونتعبوا. والحمد لله يعني كنا خططنا كل حاجة كبيرة وصغيره مع المسؤولين. ونقول باللي بعد الحصة تاع البارح واليوم درنا يعني زوج حصص، اللاعبين راهم في حاله جيدة، الاصابات ما كاش، المشاكل ما كاش، ورانا نعملوا وين نلحقوا للهدف تاعنا اللي هو يكون ناجح 100%. والمباراة ان شاء الله باش نجورجيو كما قال الاخر يعني الخدمة تاعنا، plus نشوفوا كل لاعب تمرين، والمقابلة مش كيف كيف، مقابله وديه ورسميه مش كيف كيف. ان شاء الله على بالي باللي نقول للجمهور الكريم ما يتقلقش، شبيبة راهي تعمل وراهي تتعب، وكاين رجال راهم واقفين وداروا اموال وداروا امكانيات، ما راح نخيبوكم نتوما كجمهور، وديروا فينا الثقة. وما إلا نقول كاين سوء تفاهم مع بعض الناس، نقولوا رانا بداية موسم، ما ان شاء الله انت تجوزها وانا نجوزها. انا في البداية هذه بالك ما كانش عندنا الوقت، ما تواصلناش بناس، بالك ما جاوبناش مع الناس. احنا اليوم رانا نخدموا صباح وعشيه، كي نقول صباح وعشية plus les réunions، معناتها يعني نتعبوا، ولكن رانا نفكروا باش نديروا مقابلات. عندنا هنا في تبرقة زوج، عندنا ثلاثة في تونس، على الأقل خمسة، ولكن راني نبحث باش ندير sixième match. من الجمهور الكريم راح يكشف هاد اللاعبين الجدد ويكشف من اللاعبين القدم الحالة اللي راه فيها هذا العام joueurs، parce que الصفحة تاع العام اللي فات نقول طويناها، ولكن يبقاو les chiffres يبقاو، واللي عرق على l'équipe هادي ودار des sacrifices il faut pas هذيك الناس تنساه، سواء مسير ولا لاعب او مدرب، كل واحد يعني كيما حنا ما نسيناش الجمهور ونقولوا à chaque fois درنا les déclarations. je vois pas علاش بالك كاين شي ناس يفهموا ناس غالطين ولا يدخلوا ما بين اللحم والظفر. حنا رانا عائله، حنا كمسيرين كلاعبين كشركة جديدة كجمهور ما نخلوش الناس يدخلوا ما بين اللحم والظفر. حنا ان شاء الله بفضل ربي سبحانه راح نكملوا واش بدينا العام اللي فات. العام اللي فات بدينا في عمل dans tous les domaines، يعني la base تاعها c'était la discipline على كل حال، le vouloir هذاك، la grinta هذيك، كل حاجة تجي في وقتها. اليوم رانا نحضروا واللاعبين رانا نفهموهم العقلية تاع العام اللي فات. هادو c'est des jeunes، كاين les anciens راهم يفهموهم كيف داير المناصر، ها هو شي يكزيجي في حقه في فريق كبير وكبير وكبير، ها هو المدرب واش يحب، ها هو اللاعب واش يحب، ها حنا رانا ندخلوهم داخل هذه العائلة parce que c'est des jeunes، c'est des joueurs. كي نشوفوا واش رانا نديرو نظن بلي هاد اللاعبين كاين واحد الهضرة الناس كاع تهضرها ولا elle est juste وما كاينش l'hypocrisie. نعاود نقولها، كل واحد يقول لك هذا العام ان شاء الله نديرو يقول لك عندنا فريق ولاد عائله، يقول لك كاع عندهم le même langage. non، كاين ولاد عائله اللي راح ولاد عائلة عندهم les qualités و les défauts، هادو في السن صغار وراهم ثاني ولاد عائلة وعندهم l'envie باش المناصر يفهم. الاغلبية جيعانين، الاغلبية جيعانين حبوا ينجحوا في الفريق هذا، parce que هي كي يجي واحد شبعان ينسى باللي الشبيبة كبير عليه، مهما كان شبعان، مهما كان la carrière، مهما كانت الظروف. ولكن اكثر من هاد الناس هادو كان يتمنى يلبس تريكو تاع الشبيبة كيما حنا، ولا نهضر على روحي ولا على صحابي، كنا نتمناو ندربو شبيبة. كل واحد كي يهضر على الشبيبة لازم ي contrôler روحو، وكي يقول شبيبة على من انا نهضرو؟ على الفريق، على المناصر، التاريخ. attention، التاريخ، التاريخ يشهد، والتاريخ حاجة اللي تكتبها تريح معلقه عندك. c'est pour ça التاريخ تاع الفريق هذا ما يلزمش نلعبوا به وما يلزمش نستهزاو به. ننجمو نغلطو، بصح كل ما نغلطو ن rectifier و، سواء déclaration ولا comportement تاعنا ولا اي حاجه، ولا سمحونا normal. تغلط مع garde matériel ولا تغلط مع ال directeur، c'est la même chose. faut savoir يعني كل respect و une faute avouée moitié pardonnée، هذه هي. يقول باللي الانسان، ولكن انا نعاود نقول لك الفريق تاعنا راه في احسن احواله، راه في يعني يدرب وكاين الخير راه جاي. ما يتقلقوش وما ياخذوش تاع معيار، faut pas prendre en considération les matchs amicaux. bon، انا je vais jouer، نفهمهم comment ça se passe في les matchs amicaux. حنا كي جينا كاين ناس مسؤولين على التربص هادو، كي لحقنا هنا درنا programme، à chaque fois نبدلو programme en fonction des équipes disponibles هنايا اللي راهم قادرين يلعبوا معنا. كاينه حاجة قلت له انا لازم نلعب tant de matchs. ما يهمنيش l'adversaire. كي نقول ما يهمنيش l'adversaire باش ما نبداش انا نخير adversaire ضعيف، adversaire كبير، n'éviter، علاش نلعب ليه، علاش نلعب باش نصطاد. non، c'est vrai que كي تكون في تربص تخدم صباح وعشية يكون التعب، de préférence مع فريق كي المستوى تاعك ولا moins باش تبدا تربح. non، ولا ما لقيتش راح انا نبدا نرفز الناس وانا نحتاج مقابلات. اما اليوم عندنا اول مقابله مع فريق من القسم الاول، الثاني مع قسم الثاني، و les deux matchs، واحد deuxième division واحد، وكي نروحو كاين ثلاثه، زوج مع première division ومن بعد الناس تعرف l'adversaire، وزوج ممكن يكونوا مع nationale deux. l'essentiel هاي كاينه minimum trois matchs مع première division، ça c'est très important. انا يجي joueur القديم اللي راهي حالته، وخاصة الجديد، مع فريق اللي عنده مستوى باش ما نغلطش فيه. كاين résultat وكاين وليد الناس نغلط فيه. je préfère نجورجيه مع فريق تاع القسم الاول، ما يهمنيش واش من classé ولا، باش تكون عندي نظره، ما نسهلوش الامور. انا نهار الاولاني البلاصة كيما نقولوا تولي غاليه، سواء القديم ولا الجديد. نقولوا صح عندنا ossature، mais اللي يستاهل يكسر الباب ويدخل مع l'ossature مرحبا به، وهذه هي اللي رانا نخدموا عليها. j'ai eu l'occasion de discuter مع des responsables، مع des joueurs. je pense بلي البارح كنا مع جمعية شلف في المطار، هذوك يقولوا عاناو شباب بلوزداد. اخر حصة في التلفزيون درتها مع الرئيس تاع شباب بلوزداد، واليوم رانا في فندق مع اتحاد العاصمة comme par hasard. و dernièrement نصرت مع ناس تاع في التليفون تاع شباب قسنطينه. هادو الفرق صح نقاسو، وللاسف المدربين تاعهم راح يسوفريو، صح راح يسوفريو parce que ما كانش عندهم وقت. حنا نقول باللي quelque part on a été gâtés. pourquoi؟ parce que حنا كان عندنا le temps، reposينا بعض اللاعبين قبل شباب بلوزداد حبسوا، قال لك عيينا وفكني من الماتش هذا خلاص. وحنا assurينا ال maintien قبل la dernière journée. la dernière journée هذيك درناها pour les remplaçants، le plaisir et cetera، sans pression. وكان درناها objectif كنا نكلاسيو cinquième، ما يهمش. حنا نقولوا الحمد لله كي تصوفينا، ما يهمنيش. من بعد كان عندنا الوقت، كاين اللي قال لك reposer reposer، c'est-à-dire داو 25 jours. انا je pense بلي اللي فات 20 jours راهو دار repos تاعو، دا حقو. وكاين بعض الفرق حنا ماناش مقيوسين في الجانب هذا، داو repos تاعو و reprenons بالعقل progressivement، واليوم راهم يخدموا mis à part un joueur اللي راه blessé، كان العام اللي فات blessé ماشي هذا العام، ان شاء الله récupérer في اقرب وقت. mais sinon الناس راهي في ال top ورانا في les normes. Oh, je suis optimiste, heureusement, parce que ce n'est que début de saison. كيف لا مقارنة بين هذه والنهار اللي négociيت، نهار كي جيت مع les dirigeants تاع قال لي vous êtes optimiste، on peut sauver le club. هذاك الوقت je suis optimiste ودخلت لهم ريحتهم، واجتماع مع اللاعبين هذا النادي ريحتهم، قلت لهم l'équipe تصوفا باذن الله، انا optimiste وما تكسروش راسكم وكذا. يعني كيفاه في la fin mission kamikaze optimiste. اليوم début saison انا ما كنتش optimiste، لازم نبدل المهنه. انا نقول كي نكون optimiste par rapport لواش، مش انا حاجة كبيرة اللي je détiens la vérité. اي واحد يقول لك c'est pas science exacte، football c'est difficile، c'est oui. انا كي نقول optimiste ندير المسؤولية و déclarيت انا من نهار اللي همش، من نهار اللي الناس تحاسبني. par rapport au groupe, aux moyens et la mentalité اللي راني نشوف فيها. هذا ما كان وتاكل على ربي وال public، parce que دوك ال public لا زعفتو علينا ولا زعفتو عليا كاش مشكل. انا نظن انا قلتها العام اللي فات، انا ما ندورش، j'espère نتوما ثاني ما تدورش. انا قلت بلا بكم نتوما حنا والو، deuxième position c'est les joueurs qui font l'entraîneur. انا جيت troisième position، انا les orientations دي مسؤوليه، وانا راني super optimiste pour une très très bonne saison. والسلام عليكم. c'est clair et net. تسلم سيدي بوزيدي ذا شدينا. donc نتا il est hyper super optimiste vraiment. نتا هناك جوتا كان نخدم القديشنا تنفك. voilà donc بوزيدي دي بوين اولا كيني de la chaîne YouTube la JSK. donc نسلات كاين صوتيس bien sûr دون تاورا l'image parce que مولا c'est une atteinte au droit d'auteur l'image. الصوت globalement c'est acceptable خاطر c'est une déclaration en quelque sorte. voilà هذا شو هذا وني داوي لو ديك من دي هنا ذي تيك توك وزرا غير دا شو ميلا ادوالي ادوالي وكديكش من التيك توك حاج نور الدين وزرا غير ما زمرا هذا ثنين السالي ما زمرا هذا ثنين السالي. voilà هذا حاج نور الدين ما ديالينا خطيب أزول أزول بلاش دير هذا invitation envoyée. ما هطا ما إلا كرا دينيض مولاش ونيني نجاكون دي الخر هنا هاد حبسة قبل دي تيك توك هاد ولا غورون. voilà تنميرت ناقمت داك تيك توك هذا نكمل شي طوح هاد كمل كان داكيني ذا شو يد نساوي. voilà c'est l'essentiel اللي ونيد الحوشه غاسكيني. donc voilà grosso modo les informations بوسكيني يدي لان يدي بوين غف la JSK. بالك كان داوي غوال غف الحالة كويس يمكن تعيش لكن دي تيزوجو يحمى الحال مازال اللحم اللحم ويتكمل ذاكيني غورنا يحمى ماشي ذكرى العبد مقران اخير ويتديبلاصا راه قال 10 انا ما 3 تمديت نهار 4 تمديت الى قرا غادي تديبلاصي. c'est des conseils de médecin. voilà هذا شو يبغي هذا في الدنيا. ونيني جاكون ديال الخير لهنا اكون يدمليلا تتويلي النظام يدي تدون ما يبغى ربي ارتفات تنمير تكويت ويدي قيمن يدنا تنمير.